السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نلقاكم في فيديو ديال احسن الاحوال. المهم البنات ومتتبعين ديالي، عاد عفا عليا الله نمشي للبحر. اجي نشارك معكم القفه اللي دينا للبحر، متواضعة وبسيطه. خلي الناس اللي كيمشيو يتغداو في ال restaurants وداكشي بلدي. ترموسه ديال اتاي، ترموسه عامرة باتاي. المهم غنبداو باتاي بعدا وداكشي. ما تضحكوش عليا، هنايا tapis cuisine. المهم انا غير نعطيكم غير كافكار وصافي، ولا لا للتنمر. 4 الكيسان ميكو هذا كاس ديال الطين. شوفي شنو فيه الفرماج. الفقاس والبهله. المهم غيشوفوني صحاب البحر غيجريو عليا. هنا ديت هاد الطبيصلات هكا فاش نحطو فيهم غير الحلوة وداكشي باش ما يتهرسوش، حيت حنا غاديين غير في transport، ما عندناش الطوموبيل. لا قبل نديرو الطوموبيل. هاكيا. انا راه ماشي غادا نهار، غادا نخيم في البحر، غادا غير نص نهار البنات. راه الوحدة هادي كنصور معكم هاد الفيديو، راه الوحدة. الفاكهة البنات مخلطه بالقراشل، ال acajou، اللوز، pistache، راه فيها كلشي. لا لي التنمر. هنا اختي دايرة الفراشط والمعالق. بلاتي اختي، بلاتي ال dessert الله يخليك، التفاح الاحمر والبيض. المهم انا بغيت نجمع القفه وقلت الله نشاركها مع البنات حتى لبست. هنا اختي ندوزو للغدا. بسم الله على بركة الله. كاينه بيتزا طاسه تبارك الله ديال البيتزا، ما نقولش لكم واحد البيتزا يا سلام. المهم ندوزو، غنسدرتها في الطويسه هادي. شلاضه يا اختي بالخضره والطون، والمهم الزيتون وداكشي. المهم هادشي اللي كاين هاد الساعة. المناضه غندوزو عليها في الطريق. القرائي ديال الماء. نتلاقاو في البحر البنات. داكشي بلدي بدون تعقيدات، ولي تنمرات نبلوكيها، هادشي اللي عطا الله. المهم كلشي على غريبة والفقاس والفاكهه وبرداتاي. دوزي بخير، نتلاقاو تما. دابا غنعيطوا اللي غيدينا للبحر نيشان، حيت الناس اللي كيقولوا انت حدا البحر وما كتمشيش، راه البحر بيني وبينه مسافات. هو في الدخلة من جايين من الرباط وسلا، وحنا في الخرجه بحال غاديين لسيدي حيا. يلا مع السلامة، واللي ما نبحرش بحالي حتى لشهر 9 يخليها لينا في les commentaires. هنا البنات رانا وصلت للبحر. الله الفوق هانتوما، شوف. يلا نزلات لها الطوموبيل فاش جينا، حطيت سيكاني، بقيت كنتفرج في هذا المنظر الجميل صراحة والله. شوفوا على ريح. الناس اللي ما تبحروش بحالي بحال شهر 9 كنهدي لكم هذا الفيديو. دابا سبحتوا البحر صحابكم غنعوم، راه غتعوم بنتي الصغيرة. انا غنمشيو نشدو شي parasol تما قريب من البحر، كراسة والطبيله صافي، وغنجلسو نحضيها تعوم شوية. المهم واحد الاجواء غزاله غزاله يا البنات والله العظيم، واحد الاجواء ما كرهتكمش تكونوا معايا كاملين المتتبعين ديالي. وهذا الفيديو كنهديه لجميع المتتبعين ديالي داخل المغرب وخارج المغرب، الناس اللي كتبغيني وحتى الناس اللي ما كتبغيوناش. يلا شوفوا الاجواء صراحة. البحر وجيت نشكي عليك همي ساعة، لقيت هم البحر اكثر من همي. شوفي البحر كي داير، قال لك في شهر 9. شوفوا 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 عامر، باقي عامر البنات. شوفوا شوفوا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يلا خليونا تنمشيو ناخذ الطبلة والكراسه ونجلسوا ونشاركوا معكم داكشي اللي كاين. يلا نمشيو. فين غنمشيو؟ parasol والكراسه. ايوا حطينا فوق الطبلة ديالنا الماء واتاي. وبنتي مع حطينا مع حيدات الحوايج ما طلعت في البحر باش تشوفوهم وحشة البحر. واخا شهر 9 عامر، ما عرفتش كتسمعوني ولا لا. المهم عامر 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 ما شاء الله، عامر البحر. المهم بنتي راه مقاتله مع المواج. شكرا. عاد رد ليا الصرف، عطيتو 100 درهم، رد عليا 40 درهم. شتي البحر، شتي كتقولي علاش ما مشيتيش للبحر؟ المهم كريت الطبلة ب20، ال parasol ب20، والكراسه ب10 درهم، 10 درهم الكرسي. ما كنجيش بزاف، اللهم نجلس في الكراسة، الارض الرملة، وبنتي كتعوم وكتشقلب لينا هنايا. المهم خليكم معنا، حركة l'explore، partage فضلا وليس امرا. واللي ما مشاش للبحر بحالنا مرحبا به. هاد 800 غنرجعوا بها. شحال باش جينا؟ 800 44 درهم باش جينا في اندراين. اندراين جابتنا ب 44 درهم، يعني من ديور الشعبي حتى للبحر حتى لهنايا. ايوا صافي. والجلسه هنايا ب 70 درهم. ما عنديش ال parasol الصراحة، كون عندي ال parasol غنجيب ال parasol وناخذ دوك الكراسة اللي كيتسناو ان شاء الله مستقبلا. تنديروا الطوموبيل، لان الطوموبيل كتنقص عليك شوية هاد المصاريف، ولكن ماشي مشكل، الانسان ما كيخرجش مرة. تحية كاع الناس اللي كتفرج، والله ما كرهتكم تكونوا معايا متتبعين ديالي كاملين. جمال دايزين اللي بغى يتصور فوق داك الجمال والعودان الصغار. هانتوما البحر كما كتشوفوا راه عامر، كنبعد باش ما نشدش الناس بزاف. كلشي على هذا دابا الناس بزاف غيتفرجوا فيه يقولوا هادي واش هبلت. الماء يا اختي والترموسه. دابا غنجبد واحد الكاس نشرب شي كاس ديال اتاي على هذا البحر اللي ما غنعومش فيه. صراحة ما عنديش داك الشوق ديال البحر وتا ديال la piscine. انا راه حياتي كلها كنت عايشه في واحد البلاصة فيها la piscine الصيف كامل، وعمرني عمت في داك الوقت. داك الوقت عمرني مشيت ليه، كندي غا ولادي صغار صافي. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. بنتي راه محيحه في وسط الماء. لا فقرة القصي هنا غنتغداو. الغدا راه شاركناه معاكم، جاو واحد البنيتات يتغداو معانا هنا، جابوا اختي داكشي حلو الكريب. المهم غنتغداو البنات هنا الغدا ديالنا. فاطمة الزهراء جابت لينا المناضه مشات جلسات ساعة ونص. يلا نتغداو ونتلاقاو عاود ان شاء الله. صدق جلسون عليا غد ليه، قال لي انا كنت انا واحد صاحبتي، قال لي انا راه غناخذ congé، غناخذ congé شهر، قلت له مرة شهر اجي وانا ما شهر هو اللي عندي. كنت لي اسراء واحد الوحدة في خبازه، عرفت قلت لها الدري خاصها باغا نتقابل مع الحانوت صافي مع دي باريسيو. بيتزا في البحر. بيتزا في البحر يا سلام. المهم الا ما كليتيش هاد البيتزا مخلطه بالرمله كليتي والو طياتها. بيتزا الا ما كثرتيش الفرماج غيكثر غير. يلا بالصحة والراحة غداكم. هما كيشربوا مناضه وانا كنشرب اتاي. انا قلت لك في واحد بنتي الصغيرة كتاكل في الارض، نص ديال البيتزا طايح في الارض. حنا البنات تغدينا. الحمد لله. بنتي الصغيرة مشات تعوم، كتشير عليا من هنا، والكبار مشاو كيتمشاو لجنب البحر وانا حاضيه الحوايج. شكون اللي كدير بحالي؟ تبقى عصيكان وما قبل باقا فيها المناضه واتاي حتى الكاسكروت. انا قلت لكم انا ناوية نبات حتى الكاسكروت عاوتاني، نحطو عاوتاني ال goûter. كاين الحلوة، كاين الكريب، كاين الفاكهة مخلطه، اتاي. ها مول القهوة كيدوز من حدا، صوروا البنات، مول القهوة كيدوز حدايا كيدير فيه واحد الشوفه، زعما راني كاره الوضعية بهذيك الترموسه اللي حاطه لينا فوق. دابا شوفوا المشكل، هادو كيسان هادو والترموسه كيصحابني كنبيع انا. صحاب هاد الناس اللي كيبيعوا في البحر يشوفوني كحلو بلا. المهم واحد الجلسة البنات ما نقولش لكم والله الراحة النفسية. انا صراحة باقي ما خشيتش حتى رجليا في الماء، راه العصر دابا تقريبا، باقي ما خشيتش حتى رجليا في الماء. حاضيه بنتي وجالسه هنايا حاضيه ليهم الصيكان والحوايج وصافي. شكون بحالي البنات؟ أذن العصر وانا عاد غادا ندير رجليا في الماء، ما عرفت شنو جاني. عرفتي البحر شحال رجع المد والجزر. نمشي ندير شي تصاور نحطهم لكم في انستغرام وصافي نمشيو بحالنا. عرفتي بارد، عرفتي راه حمقتني انا بنتي الصغيرة حاضيه والله. شوفي داخله، شوفي هنا وصلينا وقت ال goûter في البحر. هانتوما اختي غريبة والفقاص، فاكهة، خيب، شوكولاتة اختي، اتاي. البنات هانتي واحد البنيته جات عندنا جابت لي كريب واعرين الصراحة، شوكولاط. هانتوما اختي، واللي ما جاتش للبحر وما كلاتش هاد الفقاص ماشي هي شلحه. ما نقولش لكم البنات، عرفتي اتاي حدا البحر مع الفقاص والبهله، والله الا درتيهم واعرين. هذيك عندك ديك المقيله اللي فيها بزاف ديال مقيله عادي، pancake، oui pancake فيها بزاف، كاينه مقلة ديالو فيها بزاف ديال مقلة عادية كتكون. جاو زوينين الصراحة. بغيتي ديري هكا. المهم ال goûter اختي في البحر. شحال في الساعة؟ شحال في الساعة؟ دابا 7 العشية. شحال فين ناكلو اتاي في البحر ونفقاط. باين هاد التطوير اللي درنا في البحر ما غنجيو حتى ل 2026 ماشي 2025، باينة حتى ل 2026. هنا البنات كنودعوا البحر، bye bye البحر حتى العام اخر. انا راه ساكنة غير حداه، محال يشوفني حتى العام الجاي ديال 2025. غتقول لكم 24 حيت غيضوبلوا علينا. يلا خوتي شكرا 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 لكم، حيت كاينين الناس ما كنبغيش نصور الصراحة، نعيق في التصوير. يلا bye bye عليكم. bye bye البحر، bye bye. شوف انتم راه طلع من الليل، الليل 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 السيدي عمارة الليلة سيدي عمارة الليلة. بيك الفوق عاد تشوفي شنو.